زدنا بالشابيتر ناتور فيبراتوار دو سون. أكيد صرنا بباراجراف 9.4. Quelles sont les caractéristiques du son? أول شغلة عرفنا أنه le son ne se propage pas dans le vide. أوكي، الصوت ما بيمشي بالفيد. فإذا le son besoin d'un matériau أو matière يقدر يتنقل فيها، مثل الهواء، ذرات الهواء. فإذا هو بيتنقل بالهواء، مشان هيك احنا بنسمع بعض، لأنه ذرات الهواء بتنقل انرجي دو سون. اوكي، فإذا بالفيد، الفيد هو الفراغ، ما في ذرات ما في شيء. فإذا لو سون ne se propage pas dans le vide. منو مثل الأوند إلكترومagnétique. الأوند إلكترومagnétique se propage dans le vide. فإذا le son besoin d'un milieu matériel. Quelles sont les caractéristiques du son؟ بدنا نشوف شو هي الكاركترستيك دو سون. هلا بيقولوا انتوا بس بتقروا لي اللي بالاحمر، بس عليكم تفهموا بهالصفحة، صفحة 72 بالكتاب عندكم، تحفظوا الديفينيسيون للبيريود والديفينيسيون للفريكونس مع الفورمول، وفيكم تحفظوا الديفينيسيون تحت المكتوبين بالحبر. اما شو هي الكاركترستيك دو سون؟ الصون هو اول شغله اوند، بيعمل اوند سونور، وكل اوند سونور او كل اوند عندها 5 كاركترستيك. كل اوند عندها 5 كاركترستيك، هي الفيتاس، هي اللونجير دوند، والبيريود، والفريكونس، والامبليتود. هول هن الخمسه، وانتم شفتوهم بالاوند الكترومagnétique. لذلك نحن هون جبنا شيء اسمه ديابازون. هالديابازون، هذا الديابازون اكيد وصلنا على الاوسيوسكوب ما مباشرة. يعني بنجيب ديابازون ونجيب ميكروفون، بنحط الميكروفون نحدد الديابازون، وبنوصل هالميكروفون على الاوسيوسكوب، بنجيب مطرقة بنضرب هالديابازون. هالديابازون بيعطي صون بيور. انتو ما يمكن اخدين صون بيور، صون كومبلكس، بيعطينا صون بيور. هالصون شو بيعمل؟ بينتقل عبر الميكروفون، والميكروفون، فاذا الصوت حينتقل، الاوند سونور حتنتقل على الميكروفون، الميكروفون حيحولها لاوند الكتريك، سينيال الكتريك. شفتوا شو اهمية الميكروفون والهوت بارلور والديابازون؟ فاذا تطلع الاوند من الديابازون عبارة عن اوند سونور بتسمعوها، بتفوت بالميكروفون اللي هو ريسبتور، بينقلها لسينيال الكتريك بقلب الاوسيوسكوب، والاوسيوسكوب بيعطيني هالفيجور 9.5. بنلاحظ هالفيجور هدي اون سينيسويدال، اون سينيسويدال. فاذا لي فيبراسيون تبعت الديابازون برودوي sont visualisées simultanément sur l'oscilloscope. فاذا الفيزياليزاسيون شايفين على الاوسيوسكوب هي اكيد تبعت الصوت. سيت فيبراسيون هذه سينوسويدال وبيريوديك مثل ما انكم شايفين. حط لك اللونجير دوند من كرات لكرات، وحط لك بيريود. هلا امتى نقول من كرات لكرات لونجير دوند؟ اذا كان الابسيس هو ان متر اكس يعني. وامتى نقيس من كرات لكرات بيريود؟ وقت اللي بيكون الابسيس هو طن. هذه نقطة مهمة. فاذا شو الكاركترستيك، شو الديفينيسيون؟ مثل ما كاتبين: la période t est temps constante d'un mouvement périodique et le plus petit intervalle de temps au bout duquel du mouvement se répétait identique à lui-même. définition للفريكونس هي الاف ايجال 1 sur t. اكيد الفريكونس بالهرتز والt بالسكوند. d'un mouvement périodique est le nombre de périodes par seconde. فيكن تحفظون تحت définition للبيريود et la durée d'une oscillation complète. tout simplement. fréquence est le nombre d'oscillations complètes par seconde. هي عدد الأوسياسيون بالثانية. أوسياسيون يعني سيكل، يعني برم، يعني موجة وحدة، يعني سينيال وحدة. هذا هو قصد الأوسياسيون. أوكي. ننتقل للباراجراف.
9 اللي هو cette propagation était rapide ou lente. بدنا نشوف propagation هذه الانتشار الموجي. هذا انتشار الموجي حسب الميليو، يعني عم يقول هو الفي رابيد ولونت حسب يعني كانوا عاملين شو سوري، عاملين شو هو شو هي الفيتاس، هل يا ترى عنده فيتاس ولا ما عنده فيتاس. هذه ديبون دو كوا دو فيتاس، وشاك اوند عندها فيتاس. اذا بناخد الريسور شايفينه انتو بالفيجور 9 6، عندي اكيد ريسور. شوفوا الموجي بروباغاسيون دون اون اتجاه الموجي، شايفين انتو الكومبريسيون والديبريسيون حكينا عنها قبل. اكيد الموجي رايحه باتجاه اليمين. اكيد دي بيرتورباسيون لونجيتودينال لانه عندي اكيد الاوند لونجيتودينال واوند ترانسفيرسال. اكيد نداي يفوت بالتفاصيل شفناها بالسكوند. Se propage à une vitesse v constante qui dépend du milieu de propagation. فإذا الفيتاس dépend de quoi؟ du milieu. شو الميليو يعني؟ هل يا ترى مي؟ هل يا ترى أنا بقلب هواء، مي، زيت، حديد مثلا؟ انتوا اذا سامعين الترين هو جاي بتحطوا دنايكن على سكة الترين بتسمعوا انه في قطار جاي، اما اذا كان دنايكن بالهواء ما بتسمعوا. هذا دليل انه الصوت بيمشي بالسوليد اسرع من ال من الغاز ومن الهواء، يعني الغاز. ليه؟ لانه الغاز بيكونوا الذرات بعدين عن بعض كتير، اما بالسوليد بيكونوا ذرات السوليد كتير سيري كتير قريبين على بعض. عشان هيك وقت اللي بتحطوا دنايكن على الطاولة كتلاميذ وبتدقوا على الطاولة بتسمعوا الصوت مباشرة ودنايكن بتنصرع شوي. هذا دليل انه الصوت بينتشر بالسوليد اسرع من الليكيد، وبالليكيد اسرع من الغاز اللي هو الاير. اوكي. dans le cas d'une onde sonore sinusoïdale شفناها. La distance parcourue par l'onde à partir de sa source، يعني شو هي المسافة اللي بيمشيها أخي، شو بتمشيها الموجة، الديستانس اللي بتقطعها الموجة من السورس، من المصدر يعني مطرح ما بلشت. pendant une période t est appelée longueur d'onde. فإذا من هون لازم نحفظ longueur d'onde. Si v est la vitesse de l'onde sonore dans un milieu homogène، donné milieu homogène يعني كله نفس الكثافة. donné la longueur d'onde sonore sinusoïdale s'écrit بتعرفوا lambda égale v fois t. أكيد لامدا en متر والفيتاس متر par seconde والt en seconde اللي هي dans un système international، والv متر par seconde والf هي هرتز. فإذا لامدا إيجال v fois t و إيجال v sur t. إذا بدكم تحفظوا الديفينيسيون حفظوا أنا برأيي بالمكتوبة. La longueur d'onde est la distance parcourue par le vibration pendant une période t de la source. Lambda égale v fois t égale v sur f. فيكم تحفظوها هيك. فإذا يا لامدا égale v fois t أو لامدا égale v sur f car t égale 1